महावीर विक्रम बजरंगी कुमति। السلام عليكم، عيدكم مبروك. نتمنى راكم تكونوا بخير وعلى خير وصحتكم مزيان، تكونوا كليتو وشربتو ولفتو على الساعة الجديدة وهذا جاي عليكم. إلا كنت أول مرة كتشوفني سميتي طارق، ونتمنى يعجبك هذا الفيديو هذا على بركة الله. 17 أبريل 2023 على قمة أنابورنا، 10,000 جبل في العالم. متسلق هندي في عمره 34 عام مكليبي في حبل وكيحاول ينزل على ارتفاع 5970 متر. 3 أيام ديال التسلق والعذاب بلا أكسجين إضافي. هاد الحوايج خلى التفكير ديالو يكون بطيء وما مركزش مزيان. كان كيعتقد أن الجزء الصعب سهلة، واللي بقى هو واحد الجور فيه 6 متر وغيوصل للبيس كامب ولا كي كنقولوا المعسكر الأساسي. لكن في الثواني القليلة اللي جاية غيتقلب كل شيء، وصحابو اللي كانوا معاه مخلوعين غيشوفوه كيفاش غيطيح وغيختفي في واحد الشق جليدي. وداكشي اللي طرا موراها غيتعتبر كوحدة من أكثر القصص الناجاة في التاريخ. هذه هي قصة أنوراج من راجستان، مدينة في الهند معروفة بالرخام وبعيدة على الهيمالايا، يعني ما عندهمش شي علاقة مع الجبال. كان خدام في واحد ستارت اب، شركة ديال التكنولوجيا ناشئة، ولكن الشغف ديالو كان ديما التسلق. في كورونا 2020 كل شيء كان مسدود، وأنوراج بدا كيجيه الملل في الجلسة في الدار ديما. هو يقرر أنه غيبدا يجري في الحومة ديالهم كي كنقولوا. اليوم كيلومتر، غدا 2، الغد 3، حتى ولا كيجير 20-30 كيلومتر بواحد السهولة. في 2021 دار واحد الدورة تكوينية ديال التسلق، والمدرب ديالو ولا المدربة ديالو كانت سميتها جان تريبال. جان تريبال كانت تعتبر هي أول سيدة هندية وصلت للقمة في إيفرست. وبالمناسبة إلا وصلت للقمة تاع إيفرست في الهند كتعتبر إنجاز اللي كبير. البداية ديال 2023 أنوراج ديجا تسلق أكثر من 10 ديال القمم كاملين من فوق 6000 متر، وزار 7 ديال القارات. ولكن الحلم ديالو هو يتسلق القمم الكبرى اللي هي 14 جبل. هاد القمم كاملة من فوق 8000 متر. وباش يبدا نورمالمون الناس فاش كيبداو بشي حاجه سهله، ماشي انوراج مالو. انوراج قرر انه يدير انابورنا، اخطر جبل على وجه الارض، صعب من ايفرست، صعب من كيتو، صعب من اي جبل يقدر يطيح لكم في راسكم. فاش سولوه انوراج هاد القرار ديالك راه غالبا غلط، وغي خصك تبدا بجبل اللي هو اسهل من انابورنا. الجواب ديالو هو انا باغي نبدا بالصعيب. الا درت انابورنا كاع الجبال الاخرين غيكونوا ساهلين. باش نحطكم في الصوره، معدل الوفيات في انابورنا كيخلع، حيت كل 3 ديال المتسلقين كيوصلوا للقمه غالبا 2 هما اللي كيرجعوا وواحد كيبقى في الجبل. انابورنا معروف بالمنحدرات اللي كتكون شديده بزاف وما مستقراش، الجروف الجليديه اللي كتكون كبيره كتخلي الانهيارات الثلجيه في كل وقيته وكل بلاصه. ومن فوق هذا الشيء هذا كامل غيزيد واحد تشالنج اخر، انه ما غاديش ياخذ معاه اكسجين اضافي. وللاسف كان هذا هو اكبر غلط داروا انوراج. بعد اسابيع من التاقلم كي كنعرفوا ان الجسم كيخصو انه يتعود على قله الاكسجين،
نورمالمون المتسلقين كيدوزوا تقريبا واحد 3 الاسابيع حتى 4 الاسابيع عاد كيديروا الصوم. وداكشي اللي طرا انوراج دوز اسابيع في انابورنا في البيس كامب اللي هو نفس البيس كامب ديال ايفرست، حيت انابورنا وايفرست قراب لبعضياتهم. في 16 ابريل انوراج قرر انه يدير الصوم. من بعد التسلق الليل كامل وصل لارتفاع 7925 متر، بقات ليه 150 متر وغيوصل للقمه. ولكن الطريقه باش كان طالع ثقيله بزاف وكان كيكحب الطريق كامله وما مركزش مزيان. المرشد ديالو ولا الجيد ولا الشربه دور ليه في الراديو هو يقول ليه الا وصلت للقمه مع 5 العشيه كيفاش غتنزل. وانوراج اول مره كيدير واحد ديسيزيون اللي هي مزيانه، غيقرر انه يرجع. في النزول ديالو بزاف ديال المتسلقين لاحظوا انه ما مركز وما بقاش قادر انه يكليبي في الحبل، وهذه واحد الحاجه اللي ضروريه ولكن ما صعيباش. الحبل مسرح بحال هكا يقدر تكليبي فيه، شي حاجه اللي سهله وبديهيه وكتعتبر السبيل الوحيد ديال الامل اللي عندك. ديك العشيه انوراج وصل للكامب 4 ولا المعسكر الرابع. كتعتبر انك الا وصلتي للمعسكر الرابع والخطوره باقا كاينه، ولكن داكشي اللي بقى ساهل ما صعيبش بزاف. انوراج ناس دوز ديك الليله في الكامب 4. غد ليه هو 17 ابريل انوراج غيكمل لابود ديالو باش يوصل للبيس كامب. وكانوا معاه جوج ديال الناس، برازيلي سميتو مويسس والشربه ديالو، يعني هما في المجموع 3 ديال الناس. وصلت 12 ديال العشيه وهما يوصلوا لواحد الجرف. هاد الجرف هذا ما صعيبش بزاف، تقريبا فيه شي 6 متر، ولكن كانوا فيه 3 ديال الحبال. الحبل الاول ما خدامش، الحبل الثاني ديال الناس، والحبل الثالث ديال المعدات. خليني نشرح لكم اكثر. الحبل ديال الناس كتكون فيه عقده لتحت، الا قدر الله وطحتي ديك العقده كتحبسك. الحبل ديال المعدات ما فيهش ديك العقده لتحت. وانوراج كي قلت لكم مريض عنده نقص في الاكسجين وما مركزش مزيان. اش غيدير؟ غيعقد في الحبل ديال المعدات اللي ما فيهش ديك العقده لتحت. داك البرازيلي غيهبط هو الاولاني، غيوصل لتحت وغيطوف وغيشوف انوراج كيكليبي في الحبل الغلط. هو يقول ليه انوراج حباس، غوت عليه ويقول ليه راه الحبل فاش مكليبي راه هو الحبل الغلط. ولكن كي قلت لكم قبل انوراج عنده نقص في الاكسجين، كيعني ان دماغه ما خدامش مزيان. انوراج ما ردليش البال، هو هبط في المنتصف تاع داك الجرف. الحبل تاع المعدات سالا وكي قلت لكم ما فيه لا عقده لا والو. للاسف انوراج غيطيح وغيترضخ مع الجليد وغيبقى مزلاق حتى غيوصل لواحد الحافه وغيطيح. باش نشرح لكم، هاد الكروفاس ولا الشق الجليدي كيكونوا غارقين بزاف، يقدروا يوصلوا ل 100 150 200 متر لتحت، ما كاين والو، الظلام. وداكشي اللي طرا داك الشق الجليدي فيه تقريبا 70 متر والظلام. مويسيس والشربه ديالو جراو للحافه وكيعيطوا انوراج انوراج، ولكن ما جاوبهم حتى شي حد. السكح الانهيارات الثلجيه اللي كانت كثيره في ديك البلاصه خلات مويسيس والشربه ديالو يقرروا انهم يمشيو في حالهم، ينزلوا باش يقولوا للناس راه انوراج راه طاح في داك الشق الجليدي، الا قدر فيكم شي حد يمشي يعاونوا على بركه الله. بدات الجهود باش انهم يعتقوا انوراج. الطائرات ما قدروش يعتقوه، علاش؟ حيت الجو ما كانش مساعد، وحاولوا الفرق الارضيه للوصول لذاك الشق، ولكن كي قلت لكم الانهيارات الثلجيه خلات خدمتهم صعيبه بزاف وهما يتراجعوا. 20 ابريل مورا 3 ايام وانوراج باقي في ديك البلاصه. معظم المتسلقين كي كنقولوا دوك البعثات كاملين مشاو في حالهم. بقى واحد الطاقم صغيور ومن بيناتهم واحد المتسلقين جوج من بولندا
ادم بيليكي وماريوش هاتالا. في الصباح ديال 20 ابريل هزتهم واحد الطائره ويديهم للكامب الثاني، وغي يتمشى واحد المسافه حتى لذاك الجرف ولا داك الشق الجليدي. وصلوا ادم هو يهبط، وكان معاه حبل فيه 70 متر. بالمناسبه حتى متسلق ما كيهز حبل فيه 70 متر. علاش؟ حيت كيتعتبر ثقيل بزاف وما عمليش. يعني باش انهم يلقاو حبل فيه 70 متر هادي بنفسها معجزه. فاش وصل لقى انوراج متكي على الجنب ديالو، وحيد عليه الثلج، وكان كيتوقع انه غيلقى جثه، ولكن لاحظ ان الصدر ديالو كيتحرك، وهو يدير الضو في عينيه، هو يلقى ان البؤبؤ ديالو باغي كينبض، وهو يرمش، هو يقول ادم هي ستيل الله، راه باقي حي. من بعد اكثر من 4 ديال السوايع تاع العمل شاق باش انهم يخرجوا انوراج من ديك البلاصه. غتجي الهليكوبتر وغتديه البخارى. البيلوت كيقول الا تعطلنا 30 دقيقه الطقس ما غاديش يعاوننا، وكان غيبقى تما في السبيطار. انوراج ما بقاش كيتنفس، ودرجه الحراره ديال الجسم ديالو هابطه بزاف حيت الاجهزه ما قدرت تسجلها. 30 دقيقه من الانعاش. الطبيب كيجي وكيعلن الوفاه ديالو، غيعيط لخوه وغيقول ليه شوف خوك راه مات. ولكن خوه اشيش رفض انه يصدق داك الخبر. هو يقول ليه الا خويا يقدر يبقى 72 ساعه في داك الجبل، كيفاش غتعلن الوفاه ديالو ب 30 دقيقه؟ والطبيب هو يقول ليه خوك راه غالبا غيكون كيعاني في تلف في الدماغ ديالو. هو يقول ليه خوه ماشي مهم، حاول دير جهدك وواصل الانعاش. هو يقول ليه الطبيب شحال من ساعه بغيتيني انني ندير الانعاش قبل ما نوقف؟ هو يقول ليه 5 ديال السوايع. فريق ديال العمل كمل الانعاش ديالو. دا الساعه الاولى انوراج ما كيستجبش، الساعه الثانيه، الثالثه، الرابعه. الطبيب كيقول مع انني رجل ديال العلم في ديك اللحظه امنت بالمعجزات، كون ماشي خو انوراج غنوقف الانعاش شحال هادي. في الساعه الرابعه و5 دقائق واحد البولس ديال القلب ديالو غتبان في الشاشه. البولس الاولى، الثانيه، الثالثه، ويبدا القلب ديال انوراج كينبض عاوتاني، هو ياخذ النفس ديالو الاولى. انوراج طاح في واحد الشق جليدي. هاد الشق الجليدي حبس عليه البرد، هو خلى الجسد ديالو بحال قلتي السبات. خو انوراج والاصرار ديالو وعدم الاستسلام خلى الانعاش تاع انوراج كتعتبر واحد من اطول حالات الانعاش القلبي الناجحه في التاريخ. 12 يوم وانوراج في الكوما. فاش فاق ما تفكر حتى حاجه. نوفمبر 2023 مورا 200 يوم من ديك الحديثه، انوراج غير رجع لمدينته راجستان، وغيولي كيقدر انه يتمشى ويجري واحد المسافات اللي هي قصيره. والعجيب في الامر انه ما كيعانيش من دوك الاضطرابات من بعد الصدمه. مورا داكشي كامل كيقول ان هاد الصباع اللي فقد، سواء تاع اليديه سواء تاع الرجليه، هما جزء من الهويه ديالي وشكون انا، وهاد الحوايج هما اللي صنعوني. وفاش كيسولوه واش غترجع تسلق عاوتاني، ديما كيجاوب بلا تردد اكيد، وغنرجع لانابورنا وغنحاول ندير 14 جبل. انوراج مالو بسبب السلسله ديال المستحيلات. كي كنقول نبداو باول شخص ولا نبداو باول معجزه، هي داك البرازيلي اللي شاف فين راج مالو تاح بالضبط. واش كتعتبر شي حاجه مهمه، حيت الا ما شافو تحت ما غيعرف فين طاح. الحاجه الثانيه هما دوك الجدران ديال داك الشق فين طاح حبسوا عليه البرد، هما يخليو الجسم ديالو اتريزيرفا بحال قلتي سوبات. والشخص اللي نقدو اللي كان عنده حبل فيه 70 متر، وهذه واحد الحاجه اللي كي قلت لكم قبل تحت ما كيهز حبل فيه 70 متر الا نادرا. وخوه اللي رفض انه يتقبل الوفاه ديالو، والاطباء اللي وصلوا الانعاش نورمالمون التطبيب ما يوصل لك الانعاش 5 سوايع. وتخيل معايا شي حاجه بسيطه في هاد الحوايج اللي ذكرت دابا ترى فيها شي مشكل. بحال مثلا السيد اللي كان هز حبل فيه 70 متر يكون عنده حبل فيه 60 متر،
كون انوراج طاح في واحد البلاصه وما شافو حتى حد. يعني كي كتشوفوه هاد السلسله كون وقع فيها مشكل بسيط، انوراج غيكون مجرد اسم في قائمه ديال الضحايا ديال انابورنا. ولكن الجبل اللي قتل الاساطير قرر هاد المره انه يرجع انوراج لدارهم. هذا هو جبل انابورنا اللي كيخلع تقريبا كلشي. وبالمناسبه حاول تشوف الفيديو ديال افرست. الا وصلتي حتى لهنا كنبغي نشكرك بزاف. الا عجبك الفيديو دير لايك، سبسكرايب، ونتلاقاو في فيديو جديد. تشاو تشاو.